السلام عليكم، اكيد مرحبا بكم في قناة نعمه متصير. رجعنا لكم فيديو جديد، مرحبا بكم. البات قفيطنات تقليدي مغربي 100%. نرجعوا او نبداو بالصورة الاولى اللي عندنا. كما كنشوفوا طرز رباطي هو يدير tendance في هاد المناسبة ان شاء الله. جلابه بالقفيطين ديالها بالطرز رباطي كما كنشوفوا، جات متولة جات غزالة. عندنا هاد الجلابة مخدومة بالراندا، القفطان ديالها في ال blanc cassé كما كنشوف في اللون ديال الطرزة. عندنا في الجلابة جات رائعة. كذلك عندنا هاد الموديل هذا هو بلا طرز، كيجي simple زوين، تا هو مخدوم بالراندا كما كنشوفوه. Deux pièces، التحتاني في ال blanc cassé والفوقاني هاد le lin جات رائعة. Le lin كيجي خفيف حتى هو في اللبسة ديالو كيجي رائع. هاد la vidéo هذا اختاريت لكم هاد الكوكتيل ديال جلابة بالقفطان ديالها هو اللي يدير tendance كما سبق لي قلت لكم. عندنا هاد الجلابة كذلك توب crêpe de soie في الجلابة، التحتاني هو قفطان ف la mousseline كيجي رائع مخدوم بالخدمة ديال المعلم، كتجي غزالة كما كنشوفوا. عندنا كذلك جلابة très très simple مخدومة براندا gourmette، جات رائعة كما كنشوفوا. اللون الكاشيري مع ال noir جات غزالة. كتجي اللبسة متولة. هنا عندنا خدمة في صالة مخزنية. كذلك عندنا هاد الجلابة هنا عندنا في صالة مخزنية، الثوب crêpe de soie الفوقاني، la mousseline في التحت فيه كما كنشوف بالطرز مطروز، كيجي متول صراحة كيجي غزال. عندنا هنايا مخدوم بالراندا gourmette كتجي غزالة. فالقفطان كيتخدم خفيف في غير السوق قصير هكذا كيجي غزال. هنا عندنا كذلك هاد الجلابة كما كنشوف مخدومة بزواق تاع المعلم، فيه زواق ديال المعلم مخدوم بلون واحد في l'orange كما كنشوفوا. اللون ديال القفطان التحتاني عندنا في l'orange والفوقاني مخزاني في صالة، افتحات في الجناب، كتجي غزالة. هنا عندنا في صالة مخزانية بالخراط كتجي غزالة كما كنشوفو. هنايا عندنا كذلك جلابة عندنا في تحتاني la mousseline، فوقاني crêpe de soie مخدومة بخدمة ديال المعلم، طرز رباطي كما كنشوف في الكميمات في القفطان الكمام ديال في الصدر، كتجي رائعة صراحة. مرحبا بكم في قناة نعمة مود ستايل. العنوان ديال المحل كاين في أمل واحد، زنقة 13 رقم 1 سيدي بونوسي الدار البيضاء، في جانب أتواب إيطاليا، مصبنة الأمل كذلك. هنا عندنا هاد الجلابة فيها طرز خفيف جا متول في الكميمات، كيجي رائع بخدمة ديال المعلم أكيد. في الصالة كما كنشوفو مخزانية، افتحات في الجناب. هاد الجلابة البيضاء حتى هي جلابة بالقفطان ديالها sous style la mousseline تحت، والفوقاني crêpe de soie في ال blanc، مخدومة اللون في اللون، الخدمة فيها بالراندا كما كنشوفو، جات رائعة. فمرحبا بكم، ما تنساوناش بال like، ما تنساوش اكيد بالاشتراك باش يوصلكم دائما من جديد، وحتى كتشجعونا نعطيو اكثر ما عندنا. هنا هاد الجلابة عندنا في هاد ال rose بارد، جات غزالة. الثوب دائما عندنا هنا الثوب sous la mousseline، ماشي sous ديال la mousseline، والفوقاني crêpe de soie كما كنشوفو. جات الخدمة ديالتها في صالة مخزنية، افتحات في الجناب بالقراط. كذلك عندنا هنايا عندنا مخدومة بالراندا جات رائعة. كذلك عندنا في هاد الثوب في هاد الجلابة، جلابة بالقفطان ديالها طرز رباطي كما كنشوفو جا رائع. الخدمة مخدومة بخدمة ديال المعلم. كتجي زوينة. كتيفات هاد الجلابه مخدومة عادية، كتيفات واقفين، كتجي رائعة ومخدومه هنايا اللون في اللون. كيجي جلابه شويش مفتوحة باش يبقى بين عندنا دائما القفطان. كذلك هاد اللون رائع، كنا ال bleu pétrole وعندنا هاد الصفيفر، كتجي خدمة زوينة. عندنا مخدومة بخدمة ديال الراندا، جات رائعة صراحة. كيجي من الاحسن كل واحد يستخدم في اللون ديالو، كيجي يعني غزال، كيجي راقي، كيجي في الخدمة ديالو راقي. كما كنشوفو هنايا عندنا توب كريب صقلي، وهذا الكريب صقلي. كذلك عندنا جلبه هنايا بالقفطان ديالها، القفطان ف la mousseline مطروز كما كنشوفو، جات pièce زوينة. فمرحبا بكم. المحل كاين في امين 1 زنقه 13 رقم 1، واكيد في سيدي البرنوصي الدار البيضاء بجانب اتوب ايطاليا، بجانب مصبنة الامل واتوب ايطاليا. فمرحبا بكم. اكيد هاد les modèles كلهم الخياطة. مرحبا بكم في اي موديل بغيتو. هاد الجلابه عندنا جلابه بالقفطان ديالها في ال noir la mousseline، وجلابه في الغوج مخدومة بخدمة ديال المعلم في الصاله ديالتها، الكتيفات واقفين. هنا كذلك عندنا هاد اللون رائع، جا موف بارد مع ال noir la mousseline، كاين في القفطان مخدوم simple بخدمة ديال المعلم، والفوقاني مخدوم كذلك بالمعلم في هاد الزواق اللي كنشوفو كيجي رائع، حتى هو كيجي غزال مخدوم بال noir. فال noir كيعطي واحد المنظر زوين. غادي نشوفو هاد الجلابه بالقفطان ديالها، جات هي بخدمة ديال المعلم. كاينين زواقات غزالين كيحمقوا صراحة فخدمه ديال المعلم، كاينين زواقات فنين. هنا عندنا جلابه بالخراط، لكن كتبقى شوية كتيفات واقفين كما كنشوفوا، كتبقى شوية sur mesure، عريضة واحد شوية، لكن كتبقى شوية خفيفة في الفصاله ديالتها. كما كنشوفوا الخدمة ديالتها اللي déjà مشات خدمة ديال المعلم. كنشوفوها كذلك هاد الجلابه بالقفطان ديالها في ال noir، وفي الطرس بقى في ال noir، كيجي رائع. la mousseline في القفطان مخدوم بالخدمة ديال المعلم بالسفيفه العقيدات. كذلك الجلابه مخدومة بالسفيفه خدمة ديال المعلم، الطريزه كتجي رائعة كما كنشوفوا كتفات طايحين. كذلك عندنا هاد الجلابه في ال rose indien. حاولت اني فهاد les modèles نجيب لكم تشكيلات بالنسبة للخدمة ديال المعلم. كذلك الطرز راندا كتجيو لبسات رائعين، جلابه بالقفطان ديالها. هنا كذلك كنشوفوا هاد الموديل رائع، خدمة ديال المعلم وبالعقيق. كذلك عندنا في هاد ال rose indien مخدومة بال noir، جات طرزه صراحة رائعة في الكلمات فقط، كتجي زوينة. القفطان مخدوم بالراندا، والجلابه مخدومة كذلك بخدمة ديال المعلم وبالطريزات، كتجي رائعة. الفصاله ديالتها مخزانيه، كتجي غزاله. غادي نشوفها عاوتاني جلابه رائعة، كتجي غزاله في ال bleu roi مع القفطان ديالها، كتجي رائعة مخدومة بالراندا ومعها الراندا مزوقه بالعقيق، كتجي رائعة صراحة. جات متوله فهاد la pièce، جوهره غي كما كنشوفو جات غزاله. كذلك عندنا هاد جلابه بالقفطان ديالها مخدومة الفوقاني crêpe de soie والتحتاني la mousseline في الكرونه. هنا فين كنقول لكم ملي كتخدم بحال هكا لون في اللون، كل وحده في اللون ديالها او بجوجهم في لون واحد، كتجي باينة غزاله. هنا عندنا القب مغلف، كتجي رائعة. كذلك غادي نشوفوا هنا عندنا في هاد ال ciel بجلابه بالقفطان ديالها مخدوم بال noir. خدمة ديال المعلم، فصالة مخزنية كما كنشوفوا، جات رائعة حتى هي صراحة. كاينين شكيلات ما شاء الله، اللهم بارك، كاينين شكيلات وحده كتنسيك شكل كينسيك في الاخر. فمرحبا بكم في قناة نعمة مود ستايل. المحل كاين في امل 1 زنقة 13 رقم 1 سيدي بناصر الدار البيضاء. مرحبا بكم، ما تنساوناش بال like و abonner اشتراك باش يوصلكم دائما جديد. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.